हाँ। या يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا وعند الله وعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا यस बेटा। لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير ओले ज़्वारा रे أولي الضرر बेटा, ओलिल नहीं है, दिस अलिफ लाम नॉट रीडिंग, ज़ुआत के साथ ज्वाइन करने, ओलिज। أولي الضرر والمجاهدون في سبيل वाल यस बेटा, यस बेटा। والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القائدين درجة وكل وعد الله الحسنى माशाल्लाह बेटा। وفضل الله المجاهدين على القائدين أجرا عظيما माशाल्लाह बेटा। درجات منه ومغفرة ورحمة वमगफिरतों ज़बर बेटा। ومغفرة वरिज़्क़ हाँ वरहमा। ورحمة وكان الله غفورا رحيما إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن अर्ज़ الله أرض الله قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت बेटा مصيرا मोटा नहीं करती है, वसाअत। وساءت مصيرا إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة حيلة ولا لا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا ومن ومن يهاجر
يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة माशाल्लाह आगे बेटा ومن يخرج हम्म من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله माशाल्लाह وكان बेटा الله غفورا رحيما माशाल्लाह माशाल्लाह बस इतना ही था माशाल्लाह बेटा वेरी गुड बेटा शाबाश